معكم فيديو جديد هذا النهار. ان فيت البنات كاملين كيسولوني تيقولوا لي لا شنو كندير لشعري، شنو هما لي برودوي اللي كنخدم شعري، كيفاش كنبكل شعري، كيفاش نهار اللي ليسيت شعري كيفاش ليسيتو. المهم داكشي كامل. دونك قلت هذا النهار سافا ايتر لوكازيون باش انني غادي نوريكم لي برودوي اللي كنخدم شعري كاملين. الوغ اول حاجه اللي بغيت نقول لكم انتما تكونوا لاحظتوا انه شعري شويه طوال على الوقت اللي قطعته فيها، ماشي شويه راه طوال الصراحه كنشوف راسي في الغوتو اكران. المهم طوال دونك لاكوب ما بقاتش بحال اللي كانت شحال هادي. راكم عارفين لاكوب دائما في الاول ديالها ملي كطول على حسب الا كانت التقطيعه زوينه كتبقى ديك لاكوب مقاده مزيان كطول فيه مقاده، ملي كتكون التقطيعه خايبه كطول وكتعوج. الحمد لله التقطيعه زوينه دونك لاكوب بقات غادي وهي كطول. دونك هاد النهار غادي ليسي شعري بالسيمبود و سي تاني نوبه. كنحس براسي انا هو من الناس نتاع القدام اللي ما عمرهم ما خدموا السيبود، هما انا كنت غير كنسمع بيه ولينا نهار اللي خدمته ديك فريمون كتفهم علاش يكونوا عباد الله كيحماقوا عليك وشي كيقول السيمبود شكل اخر فريمون كتصوب شعرك دغيا. انا نوريكم هادشي من بعد. المهم انا بما انني غادي ليسي شعري بالسيمبود غادي نخدم هذا سي ان سوان، سي اون كريم سي اون كريم ليسونت ريستركتورانت كدار في الشعر قبل ان فيت خاصك ديرها سور لي شوفو مويي. دونك بها غادي نديرها دابا قبل ما ييبس لي شعري لان الشوب دا كييبس. غادي نديرها على شعري وعاد غادي نكمل معكم الهضره. دونك بحال اللي قلت لكم شعري انا ماشي لو جون اللي كنبغي ليسي شعري، ماشي لو جون اللي كنبغي ندير السخونيه لشعري، ما كنبغيش ندير له لا بلاك بزاف، ما كنبغيش ندير له السيشوار بزاف. بور موا ملي غندير هادشي شعري غادي غنخرج عليه غنتكرفس عليه. ديكو كنحاول نمينيميزي لا شالور او ماكسيموم. ملي كنكون ما بغيتش نبوكل شعري، هذا اول حاجه اللي غنهضر لكم عليها هما لي شامبوان اللي كنخدم ديرنييرمون. ملي بدا من الصيف وسط ديال الصيف كنت ديك الساعات كندير هذا لو شامبوان هذا نتاع بيوسيلك. دونك هاد لا مارك هادي بيوسيك فيها لو شامبوان لابري شامبوان. هذه كتباع عندكم في المغرب في لي بارافارماسي، سيغتان بارافارماسي، سيغتان كوافور و جو بونس حتى اسماء اكسسوري شوب كتجيبهم كوم سا تعرفوا تلقاوها عندها بالنسبه للناس اللي في المدينه ديالهم ما كاينش. وكاين عندهم هاد لو سيروم هذا سيلك ثيرابي جو بونس فوالا سميتو سيلك ثيرابي. هذا زوين بزاف. هذا هو اللي كنديروا الاغلبيه ديال الناس كيهبط لها شعرها ما كيبقاو ديك الشناتر كيبقى ديك الشعير ديك سميتو سيلك ثيرابي ديك شعر حريري هكا كيبقى ان توكا كيجيها كيولمها لشعرها. دونك هاد لاكام هادي انا كنت بديتها في الصيف ملي كنت في الشمال ديك جويي هكاك. وايماجيني راكم كاملين عارفين الشعر كيولي في الصيف بالعومان بلا بيسين بالشمس حيت الشعر كيتكرفس. وهذه فريمون كنا كنغسلوا بها شعرنا. ملي كنقول كنا صافي دير انا وماما ومولينا كاملين كنا كنغسلوا بها شعرنا اي تيبقى الشعر نازل فريمون كدوش كيبقى شعرك نازل ماشي شي شعر اللي كيتشكك ولا شي حاجه. دونك هاد لاكام هادي فريمون جو فو لا كونساي. سو سون دي برودوي لانه لي ميد ان يو اس اي دونك مصنوعين في ميديكان اي سون سون بارابين وشنو اخر سون سولفات. ان فيت لو شامبوان هذا شامبوان سون بارابين سون سولفات اي لابري شامبوان il est juste سون بارابين. دونك بالنسبه للناس اللي دايرين لي سوان ديال الكيراتين واللي ما كيبغوش ان فيت اللي كيحضيو لي شامبوان اللي كيديروا ما كيبغوش يديروا لي شامبوان بارابين. خاصكم تعرفوا انه ايناس باقي ما عمرها ما غسلت بشي حاجه. دائما ملي كانت بيبي لي شامبوان ديالها كلهم سون بارابين. دائما جو شواجيسي انه سون بارابين. بور موا صراحه انا جو مون فوتي ومازال جو مون فو. ملي كنلقى سون بارابين كنقول اوكي سي ميو. ملي ما كنلقى افيك بارابين سا مديرونج با بور اوتون فهمتي. ولكن ايناس جو مي دي زعما شعرها ديك الزغيبات ديالها ولا كيغاتي اللي عندها في شعرها بور لا غاردي. دونك جوتيليزي لي شامبوان كيتي سون بارابين اي سون سولفات. اي دونك هذه هي بالنسبه لي شامبو اللي كنت كنخدم وما بقيتش كنخدم حيت تو سامبلومون هذه واحد الشهرين جو بونس ملي قطعت شعري وملي درت لا كيراتين ما بقيتش كنخدمها. ملي كنرجع لها دي طون زاوت لانني انا مشكل اللي كنبغي نبدل لي شامبوان. ودايوغ ما خاصكمش تبقاو تخدموا الشامبوان ديالكم دائما لانه ملي كتقطعوا ليوتيليزاسيون تاع ان شامبوان وكتعاودوا عاوتاني تبداو ديروا شامبوان واحد اخر ترجعوا عاوتاني. المهم ديك الشعر ما كيتسانش اون دوطخ تام. انا اللي كنخدم دابا من بعد قلت لكم درت لي راسين ديال شعري وقديت لا كولور سي هذا لو سيري اكسبير نتاع لوريال سميتو فيتامينو كولور. ان فيت سي ان شامبوان موا شوفوش حتى وصلت ما عرفتش غادي يبان لكم
راني فيه هنايا. دونك هذا سي ان شامبوان فيكساتور دو كولور، دونك كيخلي انه لا كولور ديال الناس تبقى خابطه في الشعر. اي اون بليس دو سا الي تري نوريسون فريمون. هاد لا غام هادي دايوغ هاد لا غام هادي نتاع او اكس، حيت عندهم بزاف نتاع لي شامبوان لا غام كلها زوينه. وهذا فيتامينو كولور انا جي بوكو ايمي، حيت فريمون المهم شعري كيبقى. نتوما تشوفوا شعري راه واخا كندوش وكندير غير انا نوريكم شنو كندير من بعد، كنبغي نخلي شعري بوكلي مي كيبقى شعري زوين، فهمتي شعري ما كيتكرفش. Et donc, comme je dit, c'est une gamme qui enrichit en fibres UV. Les fibres UV, ils sont des dérivés de tocopherol, ça je sais pas c'est quoi. Et donc ça permet de protéger la fibre capillaire pour sublimer la couleur. Donc le shampoing, il élimine les résidus en douceur, fixe la couleur tout en sublimant les reflets. Les cheveux, ils sont instantanément plus doux, plus éclatants jusqu'aux pointes, et ça c'est vrai. Donc le shampoing, c'est pas marqué dessus sans sodium, sans parabène, mais je pense ça m'a fait sulfate et tout. Ou qu'on le masque. Donc donc c'était la soirée, c'était la présentation de la gamme هادي. وكانوا كتبوا لي هنايا regardez comme c'est mimi فوق ما كندوش كنفكر راسي انايا tout pour se faire belle. donc هنا مكتوبه donc my personal série expert tout pour se faire belle وخلاص les hashtags et tout. et donc علاش علاش مكتوبه فيه my personal série expert parce que tout simplement tu réponds à ce que j'avais fait, tu réponds à un test où tu dis qu'est-ce que tu cherches انت في هذا le soin des boîtiers de télé, qu'est-ce que tu cherches, واش la couleur, la douceur, la discipline. المهم كتجاوب على داكشي اللي خاصك. و en plus نتا هذا le masque هذا اللي هو donc c'est la même gamme Vitamino Color كتكون عندك une petite dose نتا un autre masque mais une dose en fait, une dose qui est concentrée. en fait le concentré انا باختصار كان عندي باش يعطي لا ديسيبلين لي شوفو باش لي شوفو يكونوا ديك هابطين وماشي مشنتفين. et donc ديك لا دوز هذه كتجي وكتقبط وكتخلطها. دوماج انا جي جوتي سميتو كتجي وكتخلطها على لو ماسك. نتوما شوفوا راني فريمون اونطاميت فيه. وعندي مشكله جو سي با واش نتوما كاملين ملي تيكون عندك الشعر طويل وكيولي عندك الشعر قصير ما كتعرفش تدوزي الشامبو، ما كتعرفش تدوزي الماسك. كنهز في يدي وكندير شعري وتلقى وليدي درت بزاف وانا شعري غير حل لنا راه مبصر حلوش مي بون. دونك هادي سيتي انتر بارونتيز. اي بي فوالا دونك هذا هو لو ماسك اللي كنخدم. والخطا الشائع اللي كنديرو ولا انا بعدا كنت كنديرو قالوا لي ما خاصوش نديرو سي كو لو ماسك ما خاصوش يدار في لي بوينت. لو ماسك كتجي ما خاصوش يدار في لي غاسين، خاصك تجي تبداه من لهنايا من لهنا وعاد تبدا تابليكي لو ماسك التحتاني ديال شعرك. انا كنت كنجي كندير لو ماسك كنبداه من لهنا حيت انا الحاجه اللي كتعصبني في شعري هما كانوا عندي الشنات في هنايا. ديزولي كنشوف الغوتور اكرون بزاف باش كيبان لي داكشي واش هو هذاك مي قلت لكم كانوا عندي شنات في بزاف هنا. دونك كنت كنبغي كنلصق الماسك هكا باش يبقى شعري نازل. الوغ شنو غادي ندير دابا؟ غادي نشف شعري شويه في السيشوار لانه حاجه اللي ما كنتش عارفاها حيت انا بور موا ستيم بوت. غادي ندير شعري هكا غندير البرودوي اي ميم لو برودوي يمكن لك ديروه وما تيقول لك اوتيليزي افيك ولكن يمكن لك ما ديروش. اسكي باغي انا سمعت بانه قال لك سي دو برودوي كي سون بوري دو سيليكون دونك اسكي باغي زعما هما اللي كيعطيو لك لي فيت تروليس مي بون انا قلت لكم انا ما عنديش مشكل غير يكون شعري زوين وهابط ما سا مي ديرونج با بور اوتون. اي دونك قبل ما كتبدا تخدم بالسيمبوت كيخصك تنشف شعرك. اي سو سكو جو في فير مانو غادي نلبس شعري راه ديجا بدا كيبس ولكن خاص يكون الشعر فريمون ناشف. غنلبسو بالسشوار وغادي نرجع نبات. هانتوما البنات انا يبست شعري بالسشوار بون يبسو راه كنيبس وكنفخ مي اون جينيرال شعري ما كيكونش منفخ بحال هكا ما تخافوش. ودابا غادي نجي وغادي نخدم ستيمبوت. الوغ بيرسونيلمون قلت لكم هذه النوبه الثانيه اللي غادي نخدمو. كنت كنسمع ستيمبوت بزاف مي عمري ما شريته جو سي با بوركوا. يمكن حيت كان كيجيني غالي حيت كوميم سا كوت ما بين ديك 170 و 230 اورو جو بونس على حسب لو ديزاين اللي تيكون فيه. دونك انا هذا جو لي روسو من عند لوريال ديالي جو لي روسو من عند لوريال. اي دونك جو بريزونط كيفاش يكون لو ستيمبود. الوغ كتكون فيه هذه هكا اللي هي بون انا هذا سي لو نوفو موديل تاع نويل اللي خرج لهذا العام. هذا سي ميدنايت ان باريس. دونك جاي هكا كحل مكتوبه فيه هنايا بالدوغي اي تو. وملي كتشوفوا من الداخل فيه هنايا دي بلاك وفيه هذه مشيطه باش كيجي ديك الشعر ممشوط هابط.
Et donc voilà, هذا لي ستيمبو سي اون كولابوراسيون ما بين لوريال و روينتا ولا روفينتا على حساب كل كي غادي نطقها. دونك فهمتي تيكون هكا ان ليسور اللي تيكون هنايا ماشي هو ماشي غيلصق في بريز ديال الضو، مي كيجي في هاد اللعيبه هادي. هاد اللعيبه هادي اون فيت هذا دونك هذا سي ان ليسور ا فابور، دونك اوتوماتيكمون خاصكم تكون عندكم شي بلاصه فين غادي ديروا فيها الماء. دونك هذه سي لو بيتي ريزيرفوار اللي تيكون فيه الماء. دونك انا معمره من الاحسن كديروا فيه الماء كي من الاحسن هو خاصكم ديروا فيه الماء كي سون كالكير باش لاباري ديالك تبقى خدامه مزيان والمده اطول. دونك كتجي هنايا كتعمر هذا لو ريزيرفوار هذا بالماء، عندك اون بارتي بون هنايا سي لو ماكسيموم اللي ما يمكنلكش تعدى وصافي. كتجي كتحط هذه ديجا الا شفتيو راه عندها هاد اللعيبات هادو، هاد الرجيلات هادو فين كيلصقوا. غادي نجي وغادي نحطها هنايا وتخبط مزيان هانتوما شفتيوها. وغادي نشعل الليسور ديالي لو ستيم بوت كتشعل من هنايا وكتختار لو دوغري. ما سي با غيبان لكم، ما عندو كيدير يبان لكم، ما سي با غيبان. ان توكا كتختار هنايا لو دوغري نتاع السخونيه شحال بغيتي. سا بو الي جوسكا je pense ça peut aller jusqu'à 210. voilà. دونك لو مينيموم تاع السخونيه هي 140 درجه وممكن يطلع حتى ل 210. انا كندير في 200. ما ديك النوبه دازت في 200 دونك خرجت على زين دونك غنخليه في 200 وصافي. كتخليه كيسخن كيبدا كيكلينوتي، ملي ما كيبقاش كيكلينوتي صافي ديال ديك الساعات سخن. entre temps على ما تقاد بغيت نوريكم ملي ما كنبغيش نيبس شعري. وراكم عارفين شي لو جون اللي كنخلي المهم اللي متبعيني ولا شايفين تصاوري في انستغرام لي فيديو الاخرين سناب شات غادي يعرفوا انني كنخدم هذا لو برودوي هذا. دونك هذا سي ان دون 2 en 1 سميتو ليسنت بامب. دونك سا بيرمي دو ليسي وكيخلي ديك لي بوكل انهم يقبطوا في بلاصتهم وان ديك لي بوكل هذوك كيطلعوا. لو تروك اللي فيه نتوما اللي لاحظتوه سي فيه دو برودوي. دونك كاين هذا لو جيل اللي كاين هنايا وكاين لا كريم. دونك فيها منها منين جاي ديك لو ديو ومني كتجي باش كتخرجو كتجي كتبرك هنايا. ملي كتبرك في هاد البلاصه هادي كتخرج لي دو ماتيير. دونك هذا فريمون زوين كيخلي ديك لي بوكل يبقاو ديك جو سي با ديك لي بوكل يبقاو هكاك دايرين بوكلين وقابطين زوينين. وكاين هذا ان دوزيام برودوي. دونك هذا غنوري لكم عاوتاني هكا باش الا بغيتيو تعقلوا عليه ولو دوزيام برودوي هذا اللي هو زوين بزاف سميتو بون دائما هاد الكلمه هادي اللي هي بيتش كنبقى عوجه كتصدق عندها معنى اخر مي بون سي بيتش ويفز. دونك سا بيرمي ان فيت كتعطيك ديك هاد لو برودوي هذا سي ان سبراي كي سالي مالح وكيعطيك بحال ديك ليفي اللي كيعطينا البحر. ملي كنكونوا في البحر دائما كيعجبناش عندنا بوكلي في البحر، ديك لي بوكل اللي كيخرج لنا في البحر. الوغ هذا كيعطيك ديك ليفي تاع لي بوكل في البحر لانه سي ان سبراي. هانتوما بحال اللي غادي تشوفوا بحال تشوفوا مكتوب هنايا سي ان سبراي كي سالي. voilà qui a un effet de plage, il permet de texturiser les cheveux. وخلاص هذا كديروا على لي شوفو هوميد. لي شوفو هوميد وبقى ديرها كتسيباري هكا بيديك و او ميم طون كتطلع ديك لي بوك اللي تيكون عندك لتحت وداكشي كلشي كيطلع بحال هكا. دونك هادو هما لي دو برودوي اللي كنخدم ملي ما كنبغيش نبوكل شعري، ملي كنبغيش نليسي شعري. اي بور فو دير ملي قطعت شعري صافي دير من شحال حنايا بيانتو ديسمبر. دونك هادي شهرين باش قطعت شعري وهادي شهرين وانا هما اللي كنخدم لانهم ليسيتونو بوحدهم. نجي باش غادي نصوب شعري غادي نقسمو قسيمات باش يجيني ساهل. وعرفتي راني غادي نصوب غير بالغوتور ايكران. الوغ جو دي با انني ما غادي نقشع حتى حاجه غناخذ هادو بهم غادي نبدا. خاصكم تعرفوا بانه لو ستيم بوت عنده واحد لا فلاش صافي تا ما يمكنلكش تخدم به هكا، خاصك تخدم به بديك لو سونس نتاع لو سونس اللي عاطين هما هو اللي يمكن لك تخدم به. غادي نجي وغناخذ الزغيبات الواله انا شعري قصير دونك كنحي غير كيفاش ندير نشدو. شي هنا راني ما منشفاش مزيان، ملي كيكون الشعر ما ناشفش مزيان كيفاش كيدير هادشي. هانتوما شوفوا هذا سي ان سول باساج. هانتوما دوزه وحده يمكن انا المهم عندي التحتانيه انا شعر ترطب واني المهم دوزه وحده هو داك شو هادي الا جيتكم ها هادي هكا ان سول باساج ولا دايره بحال هكا
وانا جو فورس با على مي شوفو حيت انهم شعري دايوغ انا شعري ميم بالسيشور ملي كنمشي عند كوافور ما سا لي برون با بوكو دو طون. هانتوما هانتوما شفتو دو باساج اي سا دون سا. اي لافونتاج الوغ نتاع السيمبل سي كو كيخليك انك تربحي الوقت بزاف، كتصوبي شعرك كامل فوق قصير. جو سي با انا ملي غيكون شعري طويل مي بدا ديجا هكا بشعري قصير. بون هادي ما صوبتش مزيان لانه عندي مشكله انه ما عنديش مرايه، دونك اللي ما عندوش مرايه ما كيعرف يدير يصوب. فرق كبير بينك وبين غيرك، تعرف هاد الاغنيه؟ فرق كبير هي اللي واقع في شعري دابا. الو غنجي عاوتاني ناخد فريقه هكا في النص. انا شعري راني جي روماركي انني ما ميبساش مزيان ملي غاسين بيان، راه كتسمع واحد الشت مي بون سي با سي غراف جو بونس. وغنجيو غنخدمو هاد الزغيبات هادو. غندير هادي هكا. عرفتي البنات كنشوف راسي دابا غير في لوغتو غيكرون، راه جو دي با كي دايره ملي غتشوفوني نتوما في ايماج كبيره كي غنجيب هاد الشاكوكه. الوغ هانتوما شوفوا الزغبه كي دايره. دونك سا ان سول باساج. يمكن لكم تزيدوا باش تزيدوا تخدموا الزغبه تكون هابطه اكثر، مي انا ديجا بعدا في ان سول باساج انه يخرج لي بحال هكا جو تروف سي شفتي هذا هو ناعم ناعم وحريري. لو دوزيام باساج درتو زعما غير بالزربه غير باش نقاد هذه هابطه هكا، مي سا فريمون هانتوما اخر وحده غنوريكم باش نكمل شعري. ها هي دي الزغبه ديالي ما مصوباش. انا غنجي دابا غادي نقبضها هانتوما هانتوما بوحدها هاي. دونك غادي نكمل انا شعري وغادي نتلاقاو من دابا شويه نقول لكم الكماله نتاع لي سوان اللي مازال كندير لشعري، اللي كندير دابا ديغنييرمون لانني جي اوبتي بور لا سامبليسيتي. الوغ ها هو دا شعري نازل، كنشوف واش طفيت ولا ما طفيتش. ها هو دا شوفوا كي داير كامل فريمون هابط نازل. انا الوغ النهار الاول هذه النوبه الثانيه، النهار الاول ملي صوبتو الناس اللي متبعيني في السناب غيكونوا عاقلين. قلت لهم حتى انا ما قديتش بشعري بحال هكا، راني جاني بيزار ديك الشعر هابط على وجهي، كلشي بقى عليا زوين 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 زوين. اي دونك عجبني شعري من بعد، دونك باش قررت نعاود نديرو نوبه واحده اخرى. سينو ملي كتسالي هكا بالليساج كاين ان سيروم كونسونطري. دونك هذا نتاع السيمبوني سي ان سيروم كونسونطري كديروه جوست على لي بوين اللي عندهم ديك لي بوينت ناشفين اي تو. بون انا ما عنديش لي بوينت ناشفين، مي ملي تيكون عندك شعرك زعر، هاد السعوريه هذه اللي عندي فيه انا هاد اللون هذا واخا ما تيكونوش ناشفين هو كيعطيك بحال الشكل انه بحال تدون لامبريسيون ان عندك لي شوفي فورشو، واخا ما تيكونوش فورشو مي تدون ديك لامبريسيون هذيك. جاي نسدك شويه في شعرك كيشي درت بزاف. شوف هادشي اللي قلت لكم نتاع القياس نتاع الشعر، كدير بحال نتايا زعما شعرك طويل هو شعرك قصير. اي دونك فوالا كنشوف في المرايه حيت كملت شعري بالمرايه. انا مشينا ابغي تشوف واخا بغيتي نشوف. اي دونك هو هذا شعري، ها هو دابا بحال شتي ليس بحال قلت لكم ناعم وحريري. عجبتني هاد الفخاده ديال نتاع ناعم وحريري.
نو هذا بالنسبه لليسير. الوغ قبل ما كندخل للحمام اللي ما قلت لكمش شنو هما لي برودوي اللي كندير. ما كنديرهمش دائما، كاين دي تروك اللي سورتو الناس اللي كديرهم انا. دونك انا شنو كندير لها هذا هير مايونيز. راه كنت وريت لكم في لا فيديو نتاع ديك النوبه نتاع لا روتين دو ديمون، وبزاف منكم اللي سولتوني منين خديتو ديك الناسيس ما قلت لكمش. دونك هذا كان صيفطاتو لي عند اسماء اكسسوري شوب. بالنسبه للناس اللي اون اوروب ممكن لكم تلقاوها في امازون، في ميريكا نتوما تلقاوها في امازون، وفي المغرب جو بونس اسماء اللي كتبيعو. وانتم من الداخل سي لا كولور جون. دونك هادي مايونيز سبيسيال ديال الشعر. جو سي با سميتها مايونيز مي بون. دونك سي ان برودوي اللي كيديروه دونك شي باي افريكاز بيس. دونك الناس نتاع لافريك تحسانيه، المهم ماشي زعما اللي عندهم لي شوفو كريبو هما اللي كيديروا هاد لي برودوي هادو. اي سالي زعما كيوالموهم للشعر، سا بيرمي دو لي نورير اي تو. انا كندير الاناث كيزول لها الشناتف وداكشي. سوف كو ديك النهار ملي هضرت عليه بزاف ديال البنات قالوا لي راه ما تخصكش توصلها حتى للغاسين لانه كطيح الشعر. بون انا في هاد الوقيته ديال الخريف في الدار كلشي شعرو كيطيح. دونك جو سي با واش هي اللي غتكون طيحات لها الشعر لانه كنقربها لي غاسين ولا لا، سا جو سي با. مي فريمون ديك الشنيتفات وديك الشيء كينزلوا. لو دوزيام برودوي اللي هو الزوين اللي تري نوريسون، هذا اللي كنديرو انا وكديرو حتى ايناس. شفتوه عندي واحد العام وشي. دونك هو هذا لو كوكو شاين. لو كوكو شاين تاع ايلو بودي. il est super bien حتى هو زوين بزاف. سا بيرمي دو نورير الشعر. دونك هذا قبل ما كديرو كتخليه واحد 15 مينوت في الثلاجه تيبرد تيقبط راسو. ابري كتخبط وكدير شويه في يديك وكديرو كوم ماسك على شعرك وكتخليه 15 مينوت على شعرك وابري كتغسلو. وهذا زوين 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 بزاف. شنو ممكن نقول لكم عليه؟ Oui, ça permet de nourrir en profondeur. La marque Hello Body, c'est une marque qui est naturelle, organique. Il n'est pas testé sur les animaux et c'est une marque allemande. Donc c'est fait made with love in Berlin. Donc هما هادو نتاع كوكو شاين. كان عندي شحال هادي ان كود برومو، جو سي با واش انه مازال ولا ما بقاش. دونك الا كان مازال لو كود برومو الى اكتيف غنخليه لكم هنايا تحت. ما كانش لو كود برومو الله يسامح. وسينو الحاجه الوحيده اخرى اللي كندير هذه كنديرها انا، وهذا النهار نسيت ما درتهاش لان جو سوي اما ديرنيير دوز. هما هذا نتاع كيغاسا هو شفتوه في لا روتين دو ديمونش. دونك هذه سي لي فيزيو دوز نتاع كيغاستاز. غنوريهم لكم من الداخل. بون لا دوز نتاع هذا النهار نتاع نهار الحد هذا ما درتهاش، غنديرها جو بونس السيمانه الماجيه. دونك هذا فيها جوج نتاع لي دوز هكا. هذه الاولى elle répond aux besoins primaires donc les besoins primaires، وهذه les besoins secondaires. les besoins primaires هما لي تروك اللي انا كنقلب عليهم يكون عندي ولا بد في شعري. شنو كنبغي انا ديجا بعد هذا بحال اللي شفتو سي ان كونسونطري اوليو فيزيو. هذا اباز دويل. فوالا هذا الي اباز دويل. وهذا انا بور موا سا بيرمي انه يعطيني لا نوتريسيون، للشعر. دونك يكون الشعر ديالي مغدى كيعطي اون ريزيستون. دونك تكون ديك الزغبه تكون شويه قاصحه، ماشي الزغبه اللي حتى كتقطع. يعطي ليكلا للشعر، يكون الشعر عنده ديك اللمعان، ديك هذاك البريق نتاع الشعر، ويعطي لا تيكستور، يخلي لي شوفو بيان تيكستوريزي ياك. ولو بوزوان سكوندير اللي كتعطيني انا هاد اللعيبه هادي. هذا سي اون اش كيعيطولها سي ان بوستر. هادي سي ان بوستر دو ديسيبلين وهذا سي ان كونسونطري. دونك لو دوزيام تروك كي يعطيني انا هاد لو بوستر سي لا ديسيبلين. كوم انا جيم بيان كو لو شوفو يكونوا بيان ديسيبليني. دونك هاد لا دوز هادي هي كانت التاليه اللي خاصني ندير اليوم، غادي نديرها غدا ان شاء الله. مي سي ان تريتمون اللي كيدار على 4 سيمين. و فوالا فريمون كتحس بشعرك، لا ناتور تاع شعرك كتبدل. وناخذكم سورتو دابا مع الخريف، انا مع الولاده مع الرضاعه ايتو فريمون شعري طاح لي بزاف. يلا الا غتكونوا لاحظتوا هنايا هما دو عندي هنايا عندي خليفات هكا، هما الشعر صغيور يلا عاد كيكبر. المهم انا هادشي كامل خلى انه شعري يبقى كيكبر الحمد لله دغيا كيطول، زعما ماشي كيتعطل باش كيطوال. لا تيكستور ديالو زوينه كيكون. المهم ماشي ديك الشعر ناشف فوق في السما باختصار. اي بي فوالا دونك جيسبر ان هاد لا فيديو واحد هذا سميتو، وهذا شنو كيمكن له يدير شنو سميتو سي ان سوان دو ترانسفورماسيون انستانتاني دو لا فيبر. دونك بيان سور راكم عارفين لا فيبر كابيلار
هي كلشي. دونك جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم، تكون جاوبت شويه على التساؤلات ديالكم بخصوص الشعر ديالي. غادي نشوف لكم لو كود برومو تاع ايلو بودي، جيسبر انه يكون مازال فالابل واني ما بقيتش عاقله عليه. غادي يعطيكم جوبونسي اما موان 15% ولا موان 20% افوار وصافي. دونك هادشي هذا اللي كاين. جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم، والا عجبتكم ما تنساوش انكم تابوناو الا كنتو اول مره تشوفوا لاشين ديالي، تابوناو الا عجبتكم وخليو لي دي بوس هكا. وفوالا سور سي نقول لكم سلامه.